السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. Alors اليوم بديت جيتكم une nouvelle vidéo تاع المولد، مولد نبوي شريف لسنة 2021. Donc نبداوها directement ب les tables. كيما راكم تشوفوا، هاد العام les tables vraiment يشهيو ويمدوا vraiment l'envie de l'acheter. Donc درت un tour, un grand tour على كامل les tables اللي كانوا حاطين في هذاك le jour. Il y a plein de choses, il y a des guirlandes، فوانيس، بخور، جاوي، بخارات، صوارخ، flambeaux، بزاف بزاف عفايس comme toutes les années passées. هاد العام je vois que زادو حطوا بزياده عفايس هايلين تاع la déco. تاع tu peux زعما décorer دارك كيما حبيتي، ب le thème لا كي حباتو، ب les couleurs لا كي حبتهم. Il y a plein de types de chandelles, bougies، بزاف، يعني بزاف حوايج. Donc انا j'ai acheté ce que je veux. شريت une guirlande، شويه شمع، نجوم، محارق. Non, محارق ما شريت، j'ai évité parce que كان عندنا des enfants، كنت نخاف عليهم. انا غادي deuxième jour خرجنا درنا un autre tour في d'autres tables. Partout كاين presque les mêmes choses، يعني partout partout واش حبيتي، البخور، جاوي، tout le thème تاع عيد المولد كامل تلقايه. Donc il y a الفاكهه، تمر، واش حبيتي. هنا كان بزاف الغاشي، ما كانش le matin، هنايا العشيه تلقاو اكثر. كان الغاشي، الناس كامل تقضي فرحانه، الولاد فرحانين et tout. C'est ça، هذه فرحه العيد. الله يعيدو ان شاء الله علينا وعليكم بالصحه والهنا يا ربي. Donc voilà، كانوا حاطين les tables بزاف ومتنوعين ما شاء الله. وهنايا كان خاصني شويه دوزان تاع العشاء، donc رحنا شويه avec ma mère هاد la journée. رحنا directement عند هذا اللي يبيع les cornichons et tout، واحد le magasin نحكي لكمش هايل. Voilà, donc دخلنا عنده، يشهي يشهي يشهي، واحد الريحه، واحد les couleurs. شوفوا، كاين tout type تاع les olives و tout type تاع الطرشي والحار والفلفل وهذوك العفايس و les cornichons، plein, il y a plein، ما تلقاي ما تشري. كاين aussi هنايا les fromages، ما شاء الله عنده كلشي كلشي. Donc on a acheté هكذا un tout petit peu de tout، شرينا شويه شويه من كل حاجه. Vous العيد هكا الواحد يفري شويه في la table تاعو، vu que حد يشربها وشخشوخه وما بين حد roulé. Donc كنا هكا نتشاركو واحد، نديرو une table هكذا familiale et tout, et ça passe bien. والله الحمد لله، يعني جازت hyper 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 bien. Voilà، هنا دخلت directement للدار، رحت ندوزن في طمينه، ماشي ندوزن، رحت نحمصها، قلت هكذا نحيها de côté باش غدوه من داك تكون واجده. Et voilà، وهنايا كنت درت la sauce تاع الشخشوخه تاعي، جات هايله هايله، l'image déjà تحكي على روحها. وهنايا الشوربه، درت شوربه حمراء تاني جات هايله. Donc الحمد لله كلشي جا بنين، جا bien انتيك، parce que vraiment بالمحبه و يعني كي تكوني طيبي avec amour وعلى famille, donc ça passe super bien، والماكله تاني تبان لك بزاف بنينه. Alors هنايا بعد ما طاب normalement اللحم، هنايا راني نحرك فيها، الله الله راهي تشهي. Voilà، هنا كنت فورت الشخشوخه تاعي وتبقى لي غير زعما نجمرها في الليل وخلاص، هكذا شوي à l'aise. Voilà، كيما راكم تشوفوا، شخشوخه تاع الظفر هايله. من بين عاداتنا وتقاليدنا في الشرق انا نديرو شخشوخه الظفر. هاد العام حبيت نبدل، داري نديرو شخشوخه تاع طاجين et tout، تاع تريده تاع طاجين، mais هاد العام قلنا نديرو شخشوخه الظفر، un peu de changement. هنايا مع العشيه رحت directement نشعل الشمع. هنا هكذا مع العشيه نبداو نشعلو الشمع. بديت نشعل الشمع في الصالون، وكانت كاينه، كنت كنسمع في الحضره تاع زين الدين بوشعاله. نحب بزاف بزاف هاد le style تاع الحضره تاع الاخوان تاع هكذا، c'est tellement beau، يعني نحب بزاف هاد le style. ما شاء الله، يعني خير مناسبه لخير، يعني خير خلق الله الرسول عليه الصلاه والسلام. وبعدها رحت directement قاعده نوجد في البخاره تاعي. انا من الناس اللي نحب بزاف البخارات traditionnelles، نحبش électrique وهادو، نحب هادي من الكانون، الجمر، الله الله، جاوي وبخور. الله ان شاء الله يعطر ايامنا ويعطر مناسباتنا، والله لا يقطع علينا عاده يا رب. وانا surtout زعما كي يجوزو معنا ولاد خويا، les petits enfants، هكذا المولد et tout, donc j'aurais aimé نباسي لهم هاد les traditions باش يبقاو لهم toujours في راسهم وباش يهزوا علينا هاد العادات والتقاليد، باش يكونوا هما la relève ان شاء الله يا ربي. الله يدوم افراحنا دائما، يعني وهاد المناسبات تجمعنا دائما في الخير وعلى الخير يا رب. Voilà, donc ومن بعد هذيك directement وجدنا العشاء. Voilà, c'est parti، هاي ليك الشخشوخه تاعي، le roulé كنا نوجدو. وبعد هذيك تعشينا الحمد لله، ورحنا directement للسهره. وجد la table هكذا، درنا une tarte، الحنه، شمع، مكسرات، حلوى، شعلنا شمع، نجوم، لعبنا هكذا مع les petits enfants، les ballons et cetera. Donc هكذا شغل on va créer l'ambiance كيما كانت تكون، كل واحد كيفاش يوجد la table تاعو واش عنده bien sûr. وهنايا راني نشعل في النجوم parce que j'aime trop هاد النجوم، زعما ماشي danger mais يمدو l'ambiance. واو j'adore، نحبهم بزاف، لعبنا بيهم. Y a d'autres places يعيطوا لهم نوالات، ils sont bien هكذا، شغل تبان لي هايلين، يمدوا l'ambiance mais ما تخافيش منهم، عادي، ماشي كيما الحارق و à éviter. Voilà, donc كنا نلعبوا بهاد les trucs ومع الدراري، vous savez que l'ambiance تكون هايله، والحمد لله ça passe hyper bien. قعدنا، قصرنا، شربنا لاتاي، on a passé une très très belle soirée، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله الله يجمعنا دائما في الخير والله يدوم افراحنا ان شاء الله يا ربي، وناخذوا على سيره النبي عليه الصلاه والسلام اللي دائما يوصينا على سيره الرحم. Voilà، وهنايا le lendemain وجدت الطمينه تاعي، الله الله كانت بزاف بزاف بنينه. Vous savez bien que هاد الطمينه هايله، تجي هايله. Voilà، وتفارقنا، وان شاء الله الله يدوم افراحنا ومناسباتنا ان شاء الله يا ربي، العقوبه العام الجاي نكونوا في احسن اوقات يا رب.